عودة العميد رومان سايس أهم ما ميز اللائحة التي أعلن عنها الناخب الوطني وليد الركراكي للمباراتين الوديتين للمنتخب الوطني المغربي ضد منتخبي الموزمبيق وأوغندا في إطار الاستعدادات لنهائيات كأس أفريقيا 2025. كما عرفت اللائحة أيضا عودة سفيان رحيمي بعد غياب عن المباريات الأخيرة، وعودة أيضا سفيان ديوب الذي يبصم على موسم استثنائي رفقة فريق نيس الفرنسي. وشهدت اللائحة أيضا استدعاء أنس صلاح الدين لاعب روما الإيطالي لأول مرة بعد تغيير جنسيته الرياضية. وفيما يخص أشرف حكيمي، صرح المدرب الوطني أن أشرف حكيمي سيكون حاضرا في كأس أفريقيا مهما كانت الحالة الصحية للاعب قبل بداية الكان. وسيخوض المنتخب الوطني المباراتين في ملعب طنجة الكبير الذي يعد من أهم الملاعب التي ستحتضن نهائيات كأس أفريقيا التي ستنظمها بلادنا ابتداء من 21 ديسمبر الحالي.